السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المرة اللي فاتت اتكلمنا على التصنيف بتاع البلوف وقلنا هو ايه الغرض من البلوف، وكمان اتكلمنا على نوعين مميزين جدا من انواع البلوف. واحد من ضمن الانواع دي هو الجيت فالف، وواحد برضو من ضمن الانواع دي هو الجلوب فالف. ان شاء الله النهارده هنشرح تالت نوع معانا هو البول فالف او البلف الكورة. طب يعني ايه كلمة البلف كورة؟ ده ان شاء الله اللي احنا هنتعرف عليه النهارده. ده الشكل بتاع البلف الكورة او البول فالف. طب يا ترى هو بيتكون من ايه؟ هو تقريبا بيتكون برضو من جميع المكونات اللي موجودة في اي بلف. البادي بتاعه اللي هنا، الديسك نفسه والسيت والهاند ويل اللي موجودة هنا، والستافنج بوكس نفسه او الباكنج اللي بيكون محطوط عليه. طيب خلينا كده نشوف اشكال تانية للبول فالف، ولكن خلينا نقول ان ده دلوقتي الشكل الابسط للبول فالف. هل في اشكال كتير وانواع؟ اه، ده حقيقي فعلا، ولكن احنا هنا بنتكلم على الستاندرد بول فالف. طيب الديسك بتاعه اللي هو الاليمنت اللي بيبدأ يعدي لي الفلو شكله زي الكورة، عشان كده بقول عليه بول فالف. طبعا الفتحة اللي موجودة في النص دي بتكون معدية في الديسك نفسه، معدية الناحية التانية كده، فدي بتسمح بمرور الفلو. طب لو انا ابتديت ان انا الف الويل دي، لما هبدأ ان انا الفها 90 درجة، ساعتها الفتحة دي بالمجرى اللي قدامها الناحية التانية هيبدأوا هم كمان يلفوا 90 درجة. ساعتها هيكونوا واجهين للحتة دي والحتة دي الناحية التانية. ساعتها الجزء ده اللي ماشي فيه الفلويد نفسه مش هيكون شايف أي فتحة يعدي منها، وساعتها في الحالة دي البلف هيكون مقفول. طيب احنا اتكلمنا المرة اللي فاتت وقلنا ان احنا عندنا حاجة اسمها الجروف فالف. الجروف فالف ده فيه انواع كتيرة منه بناء على الشكل بتاع الديسك. الشكل بتاع الديسك بيكون عبارة عن بلاج او بول او كومبوزيشن او نيدد. طبعا زي ما احنا شايفين في الشكل اللي قدامنا ده حاجه كده كومبوزيشن للشكل بتاع الجلوب فالف. والحقيقه ان انا ممكن لو خليت الشكل ده زي القبه كده او نص دايره، فبيتقال عليه جلوب فالف بول ديسك. بول ديسك يعني ايه؟ يعني الديسك بتاعه شبه البوله، بس مختلف على البول فالف نفسه. طب ايه الاختلاف؟ الاختلاف هنا ان على الرغم ان هو ممكن يكون شكله زي نص الكوره، ولكن الميكانيزم بتختلف شويه. هنا نص الكوره بتبدا انها تطلع لفوق عشان الفلويد يعدي كده، انما الناحيه التانيه لا. انما الناحيه التانيه هنا الكوره نفسها هي ما بتطلعش لفوق، هي بتلف 90 درجه، فاثناء ما انت بتلففها 90 درجه تبدا انها تقفل او تفتح وهكذا. طيب هو البول فالف ده ايه المميزات بتاعته؟ طبعا هو بيقول لك ان اول حاجه هو اتسمى كده بناء على الشكل بتاعه. الشكل بتاع الديسك اللي جوه ده شكل الكوره زي ما احنا شايفين كده. طيب ايه تاني؟ بيقول لك على عكس الجيت فالف والجلوف فالف، البوله اللي جوه دي ما بتطلعش وما بتنزلش، امال بتعمل ايه؟ بتلف. تمام. يبقى ده وجه الاختلاف ما بينهم وبين بعض. الجلوب والجيت الاتنين بيطلعوا بينزلوا، انما البول لا، البول فالف ما بتطلعش وبتنزل، هي بس بتلف 90 درجه. يبقى هي عباره عن كوره مفرغه من الداخل. تمام. لما بتبدا ان انت تلففها بتبدا انها تفتح او تقفل. طبعا البول فالف دي هنا بيقول لك انها بتستخدم في المينيمال ريستريكشن. يعني ايه الكلام ده؟ يعني يفضل ان انت ما تستخدمهاش لو انت عاوز تعمل ثروتلينج او ريستريكشن في الفلو. يفضل ان انت تستخدمها اون واوف زي الجيت فالف. طيب دي حاجه. يبقى انا دلوقتي يا اما اكون فاتحها بنسبه 100% هي مفتوحه على مصراعيها، وده نتيجه ان انت بتلف الكوره دي او بتلف الهاند ويل 90 درجه. طيب الكلوزد بوزيشن هتبدا ان انت تلفف الويل بتاعتك او الدراع ده، تبدا ان انت تلففه برضه 90 درجه في الاتجاه المعاكس وهكذا. طيب يبقى انا دلوقتي عندي ده الشكل بتاع البول فالف. شكل البول فالف وهي متفككه زي ما احنا شايفين، ده الشكل بتاع الديسك او الاليمنت الداخلي
اللي بيعزل الفلو اللي هو البول نفسها، وده شكل ليه ك2D موجود هنا في الشكل اللي موجود قدامنا ده. نلاحظ هنا إن ده البلف body نفسه، والدايرة دي هي عبارة عن البولة نفسها. البولة نفسها بتركز على إيه؟ بتركز على حاجة اسمها seat. طيب هي بتركز على حاجة اسمها seat، في stem هنا، الstem ده بيكون متصل بالhand wheel نفسها، ماشي؟ الhand wheel دي أو الlever ده اللي هو الدراع ده نفسه، لمّا هابدأ إن أنا هالفّفه الstem هيبدأ إن هو يلِف، فالبولة هتبدأ إنها تلِف برضه ال90 درجة اللي أنا حرّكتها. وطبعًا في بقى من جوّه حاجات كتير زي مثلًا الbacking والجلاند والكلام اللي إحنا اتكلّمنا عليه قبل كده. طيب هنا برضه بيقول لك إن في هنا washer، تمام، يعني زي وِرَد كده محطوطة على الصامولة اللي فوق دي. الصامولة اللي فوق دي هي كل لازمتها إنها تربط الstem على الlever أو الhandle دي نفسها. يبقى أنت دلوقتي عندك اختلاف في الأحجام والأشكال بتاعة الball valve. طبعًا بيقول لك إن أنا في بعض الأحيان لمّا هاستخدم ball valve كبير شوية، فأنا في الحالة دي باكون محتاج hand wheel أو gearbox. ليه؟ لإن هو ساعتها الelement اللي جوّه البولة هتكون كبيرة، فصعب إن حد يحرّكها لوحده. ساعتها الhandle دي مش هتكون مناسبة، ساعتها أنا هاكون مضطر إن أنا أعمل وسيلة تانية بحيث إن الشخص يقدر يفتح أو يقفل البلف بسهولة، تمام. طيب إيه تاني؟ هو هنا بيقول لك إن أنت بتفتح البلف 100% لمّا بتبدأ تلفّفه ربع لفة. الthrottling surface بيقول لك إن البلف مش بيُستخدم عشان أقدر إن أنا أعمل throttling في الflow. طبعًا بيقول لك لو البولة نفسها والseat اللي هو محطوط عليها لو بدأوا إن هم يعملوا throttling لفترة كبيرة، فممكن يحصل فيهم damage، ممكن يحصل لهم erosion ويبدأوا إن هم يتاكلوا. طبعًا درجات الحرارة بيكون ليها limitation بحيث إن الball valve بيُستخدم في درجات حرارة معيّنة. طب لو أنا دلوقتي محتاج إن أنا أرفع درجة الحرارة، ساعتها أنا في الحالة دي ممكن أصنّع الball valve نفسه من material أقوى، بتستحمل درجات الحرارة العالية. طبعًا هو هنا بيقول لك إن لازم الoperator الشخص نفسه اللي بيتعامل مع البلف ده، لازم يكون واخد باله كويس جدًا من الtemperature specification. يعني إيه؟ يعني أنا دلوقتي استخدمت البلف ده عشان أستخدم process fluid cold وبانقله جواه. طب لو الfluid ده بقى hot، هل ينفع يمشي جوه الpipeline أصلًا؟ طب هل ينفع يمشي جوه البلف نفسه؟ ده اللي إحنا محتاجين نركّز عليه. طبعًا في المرحلة بتاعة الdesign باختار بلوف تعيش في درجات الحرارة المعيّنة والمناسبة ليها. طيب خلّينا كده نشوف فيديو للball valve. ده فيديو توضيحي للball valve بيشتغل إزاي. زي ما إحنا شايفين ده الشكل بتاع الball valve نفسه. طيب يا ترى هو بيتكوّن من إيه؟ ده اللي إحنا هنتعرّف عليه دلوقتي. آدي البولة نفسها، لمّا هالفّفها 90 درجة هتبدأ إنها إيه، هتبدأ إنها تعدّي الflow. طيب لمّا هالفّفها تاني 90 درجة، ساعتها في الحالة دي المواسير هي مش شايفة الفتحة دي. الفتحة ديّة عمودية على الflow نفسه، وساعتها الflow هو مش شايف الفتحة دي، هو شايف حتّة حديد قدّامه، فهو مش عارف يعدّي، زي ما إحنا شايفين كده. ده طبعًا المكونات الداخلية للball valve نفسه من جوّه، الstem والbacking نفسه اللي موجود هنا ده، وشوية فلانشات وشوية مسامير. طبعًا دلوقتي الhandle اللي فوق دي لمّا هابدأ إن أنا ألفّفها، ساعتها الstem أو الدراع ده هيبدأ إن هو يلِف، ساعتها في الحالة دي البولة برضه جوّه هتبدأ إنها تلِف، وده اللي إحنا ملاحظينه هنا. طيب إحنا كده المفروض نكون خلّصنا الجزئية بتاعة الball valve. ده كان كل اللي إحنا محتاجين نتكلّم عليه في الفيديو بتاع النهارده.
وشكرًا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.